يقول فضيلة الشيخ: وقد سمعنا أن هناك أناسا يبيعون الذبائح حية بالكيلو، أي يزنها حية دمها ولحمها وفرثها وجميع ما فيها الكيلو بكذا، فهل هذا جائز؟ ثبت في صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم نهى عن بيع الغرر، فلنطبق هذه المعاملة على هذا الحديث. إذا باعها حية بالوزن فهل في ذلك غرر أو لا؟ نعم، فيه غرر، قد يكون بطنها مملوءا بالماء وسيزيد وزنها فيحسب عليه كيلو الماء مثل كيلو اللحم، وهذا جهالة لا شك. وربما يتعمد البائع الغش في هذه الحال، فإذا أراد أن يبيعها ملأ بطنها ماء، كما أن بعض الناس إذا أراد أن يبيع الشاة اللبون صراها حتى يظن من رأى ضرعها أنها ذات لبن كثير. لهذا نقول لا يجوز أن يبيعها وزنا، ونقول بدل أن يبيعها وزنا يبيعها هكذا جزافا، ما المانع؟ لكن أحيانا يزين للإنسان سوء عمله والعياذ بالله.